هل ويندوز برو أسرع من ويندوز هوم؟ تفتكر صح ولا غلط؟ نسخة ويندوز برو أسرع من ويندوز هوم. استنى عشان الإجابة دي هتغير طريقة اختيارك للويندوز. كتير من الناس بتدفع فلوس زيادة عشان تشتري نسخة البرو وهو مقتنع إنها هتخلي الجهاز أسرع، لكن هل فعلا هتاخد اف بي اس أعلى؟ أو ريندر هيخلص أسرع؟ أو البرامج هتفتح في وقت أقل؟ ولا الفرق في حاجة تانية خالص؟ الحقيقة إن لو نفس الجهاز بنفس البروسيسور بنفس الرامات بنفس الاس اس دي، فالأداء في الألعاب أو المونتاج أو التصميم أو الشغل اليومي هيبقى متطابق. الفرق الحقيقي إن ويندوز برو فيه مميزات موجهة للشركات والمحترفين زي بيت لوكر لتشفير البيانات، ريموت ديسكتوب لاستقبال اتصال عن بعد، هايبر في لتشغيل الأنظمة الوهمية، الانضمام لدومين في بيئة الشركات، أدوات إدارة وأمان متقدمة، وجروب بوليسي لإدارة الأجهزة. ويا رب أكون قلت الكلام ده كله صح. إذا الإجابة غلط. ويندوز برو مش أسرع من ويندوز هوم. لو استخدامك عادي، ألعاب، مونتاج، تصميم، شغل يومي، مش هتلاحظ فرق في السرعة بسبب نسخة الويندوز نفسها. أما لو محتاج مميزات الإدارة والأمان وتشغيل بيئة احترافية، ساعتها ويندوز برو هو الاختيار المناسب. أنت بتستخدم ويندوز هوم ولا ويندوز برو؟ ولو استفدت من الفيديو اعمل فولو ولايك واكتب استخدامك في كومنت وهنقول لك هل فعلا تستحق إنك تدفع زيادة في ويندوز برو ولا لأ.